هو في الفترة اللي شدها باش peu importe la clause qu'il a signée، هو يعرف روحه كي مش يقوم بها المسؤولية هذيك، quoi qu'il arrive، يقعد ما يقعدش، وينجم ما يقعدش ويعمل. خلينا نكمل، ينجم ما يقعدش، مش هو ما قعدش، خدموا عليه pour pas qu'il يقعد. عاد انا معناتها كيف قلت لك، j'étais في الفترة هيك j'étais très proche de lui pour savoir de quoi je parle. دافع بحماس على سليم الرياحي. Bien sûr، خاطر مظلوم، و normalement معناتها تطلب منه، معناتها كي اللي يخدموا عليه يطلبوا منه السماح ويرجعوه. اي، عاش الغربة هو صغير، يعيشها هو كبيره. شنو هي علاقتك بسليم الرياحي؟ علاقتي elle est professionnelle، كيف قلت لك، depuis 2008، عندنا 11 معناتها 10، مش شويه. نعرفوا راجل، كان جاي مش راجل معناتها ولا عنده ولا قليب ولا عنده des défauts اللي معناتها ما نجموش نقبلوهم، نقول لك. انا خاطر معناتها je l'ai vécu، شفته كيف يخدم بقلب ورب sincèrement، وحب ال Club Africain. Quand par exemple il y avait le huis clos، وقت يدغشش par rapport au huis clos، وين يمشي سليم الرياحي؟ في ال virage يقعد وحده pour contester le huis clos. Donc ياكد هذا الكلام انك جيت لل club معناها بدفع من سليم الرياحي؟ اي، رميت روحي في الفترة هذيك، اي. Quand j'ai avancé ma candidature، لا ما دازنيش، انا je pouvais pas le laisser. في الفترة هيك وقت انا خرجت pour نصب ال candidature نتاعي، وقت شفتوا معناتها الظرف كيف معناتها يخدموا عليه، وكيف معناتها في le jour de la Coupe d'Afrique، في الجمعة هيك ثلاثة مرات يعيطوا له مش يبحث في الجمعة برك، وبعد جيت تقولوا فاشله. تي واحد برك يمشي يبحث نهار يشد الفرش، هو في الجمعة هيك ثلاثة مرات وجاو وحضر ال match. Donc انا وقت شفت كيف معناتها العباد و le système، la machine qui s'est mise en route contre lui، je pouvais pas le laisser. Donc رميت روحي et j'ai avancé ma candidature et bien sûr. اي. يا ما هو في الوقت هذاك كان هاز ال club في طريقه خايبة برشا، ال club كانت وقتها تلعب presque على الطياح. لا، وقت خليها، لا لا لا. لا لا، كانت لا احنا كانت في وضعية صعيبه. لا، reprend à partir de juin، لا، reprend à partir de وقت معناتها جمدوا له فلوس، جوان 2017 ولا لا؟ اعطيني انا le retour par rapport à juin 2017 التو. قبل جوان 2017، حاسب سليم، من جوان 2017 la machine elle a été mise en route. Donc ما تنجمش تجي تقول له هذه ولا هذه، سكروا عليه. انت وقت غدوه عندك les moyens، عندك فلوسك، ويسكروا عليك فلوسك، فين باش تصرف؟ قل لي، عندك فلوسك ويجمدوهم لك، كيف باش تصرف على ال club؟ اي، مثلا اليوم ما تحملش مسؤوليته سليم الرياحي. كيف تحب يتحمل مسؤولية des conséquences اللي هو ماهوش اسباب منها؟ هو في الخارج كان على الاقل ينجم يخلص الديون اللي عملها. هو خاطر سليم الرياحي on le voit qu'argent، معناتها انت اقعد من الخارج، خرجناك وخليناك. هو اللي عمل هذا. مش هو عمل هذا. شنو ذنب جمهور؟ ماهوش هو، لا، جمهور ال club، اسمعني. ال club. جمهور ال club حاجه، انا je parle pas par rapport على جمهور ال club، je dis، je le répète، عندها رجاله واقفين عليها. Et on le voit avec معناتها tout ce qu'ils font en termes de cotisation. Au jour d'aujourd'hui, c'est quasiment les seuls qui قامين المسؤولية وقاعدين يصبوا. OK، انا je parle de الكبارات et tous les gens qui ريت من ال gardien، ال comité الكل، tous ceux qui ont approché سليم الرياحي في الفترة نتاعو، هذا نحسبهم. ما عمل حتى خطا سليم الرياحي؟ Il a fait des erreurs, mais pas des grosses erreurs. Il a fait des choix de personnes. Il n'a pas choisi les bonnes personnes. خدم معاه قراب 50 مسؤول، ما عرفتش. يشوفوا فيه فلوس. الملاعبيه 100 ملاعب، تو الناس الكل هذو غالطين وهو وحيد صحيح. انت يشوفوا فيه فلوس، معناتها انت تويك مش تقول في تونس معناتها une partie de التوانسة ما عندهاش، معناتها كي تبدا معناتها، comment dire، je veux pas être méchante dans mes paroles، mais quand même فما طمع، فما تقديم مخ، فما نيه ماهي صافيه، عباد ما عادش تخاف من ربي. بصراحة Sincèrement. نحييك على قوة الدفاع على سليم الرياحي. Parce que c'est la réalité. نتصور حتى المحامي نتاعو ما عندوش قوة باش يدافع. على ما عندوش قوه، bien sûr، خاطر انا نقول الحق. شنو هي نوع العلاقة بيناتكم؟ هذا خاطر انا عشت الفترة هذه معاه. رجعوا لتونس وسالوا، يقول لكم شنو معناتها ما بينات ضحى وشنو فما ما بيناتنا. رجعوا لتونس. انت قدامي. Non، on va attendre qu'il rentre. Je préfère qu'il rentre. Quand il rentrera، on pourra dire quelles sont les raisons. مش كان علاقة عمل ظهر. علاقة عمل. وفما معناتها حاجة ما بيناتنا au niveau du Club Africain كي اللي تعلقنا ببعضنا. كهو. C'est beaucoup. خاطر يقال انه اكثر من هكا العلاقة بين ضحى الحداد وسليم الرياحي. Non. Après معناتها كيف قلت لك، استناو معناتها انا اعطيني يروح. وقت يروح بعد كلام اخر. ما فماش علاقة عاطفية بيناتكم؟ عاطفية اي، معناتها نعزوا بعضنا برشا بالقدر. مش هذا اللي قصدته. Donc pose ta question directement. فما علاقة حب بين ضحى الحداد وسليم الرياحي؟ علاقة حب؟ Non. ما فماش. ما فماش. نقدروا روحنا برشا. عنده قيمة. عنده قيمة وهو عنده قيمه. حتى تحكي عليه تو فما كل دمعه في عينك. Non، مش دمعه، mais ما مظلوم مظلوم، الظلم ما نحبوش انا. ما نتصورش. تربينا احنا، اسمعني اسمعني، تربينا مش نعيشوا في الظلم، احنا توانسة مسلمين نراو كل في الظلم في تونس. On ne voit que ça، ما عادش فما تربيه واخلاق. Au jour d'aujourd'hui, quand tu es président, et par rapport à l'exemple que tu montres, حتى par rapport à معناتها الجمهور à l'échelle nationale, par rapport à tous les autres clubs, est-ce que c'est un bon exemple de montrer كي وقت انت معناتها تظلم العباد، معناتها تخدم مخك وكيف معناتها تظلم؟ مظلوم برشا، اي مظلوم برشا، وندافع عليه كلمة الحق، ندافع عليه بالكلمة الحق tout simplement. خاطر نشوف في عينيك حاجات اكثر نتاع علاقة نتاع زوز اصحاب، زوز يخدموا مع بعضهم. قلت لك عشت 11 ans، donc je sais de quoi je parle. معناتها ça fait 11 ans qu'on se connaît et je suis assez bien placée pour savoir qui est سليم الرياحي. راجل، mais في تونس ما نحبوش الرجال. Voilà، tout simplement. هاكا شدوا بعده هو، ils ont voulu tout faire pour essayer de ressembler à سليم الرياحي، mais ما ينجموش.